بسم الله الرحمن الرحيم. وأيضا إن اتحد معناه ومع تشخصه وضعا علم وبدينه متوات إن تساوت أفراده ومشكك إن تفاوت بأولية أو أولوية أو أشدية. ايش في ما تقول كده وسو تقسيم آخر ده اسم كي ده اسم كي ده قلت أنا نستقبل اسمه المقسم نقول وسط اسم بخايني يا بمعنى بيشوي يابا بيشوي يابا متحد المعنى يابا متكسر المعنى يابا متحد المعنى مثلا يا معنى واحدة يبقى كثيري يا معنى واحدة يابا سي كثيري شو معنى واحدة يبقى خايني بيشوي يا معنى متشخصي بيشوي يا بمعنى بيشوي يا معنى متشخصي بيشوي بغير متشخصي فمعنى متشخصة ديت ولكيجي علم سو علم أو جزء حقيقي علم وسو جزء حقيقي لكن ما تبدأ ليش ده غدا بيبكي نور فرد اسمه بكي نسيكي لكن مثلا نقول زيد روالا زيد نقول مفرد ده كنا بيشوي ندا شدي مفرد كي بيشدي ندا جزء حقيقي ده وعلم ده إذا كبدا غوس بلتا نشام ليجي نو يقولا وإذن هم دارن يقولا إذن شو قولا دي إذن دا مفعول مطلق ده كده ده بارد بيلي محذوفة ده بارد بيلي محذوف باركة آدو إذن أزق ده غادي إذن هم دارنجي وده إذن ولا منصوب رازي ده مفعول مطلق ده بارد بيلي محذوفة نكا عامل حذف شبه ده إنه معناه سدا قولا آدو إذن سمعنا آدو بيلي إذن مفعول مطلق شو رجع رجوعا وصل بيشو كنا شو بلدان قولا إذا تقسيم مثل اسم كنكيجي ده تقسيم مطلق مفرد كيجي مطلقي مفرد كيجي قوله وأيضا أيضا هو شارح فيه ده مفعول مطلق يعني هذا مفعول مطلق ده مفعول مطلق لفعل محذوف نفارد فعل محذوفا آدوا أيضا سمعنا رجع رجوعا رجوعك لفو رجوعك أول سلام إن رجع تقسيم مطلق مفردي رجوعا ثانيا ده سمعت رجع تقسيم المطلق مفردي رجوع تقسيم مطلق مفرد برجوع ثاني سرخة وفيه إشارة أبدأ إذن كي إشارة دا إلى دي خبرتا كأن هذه القسمة دا قسمة شدي ما تدا تقسيم شدي إذن هم دارن كده مطلق المفردي دفار مطلق مفرد لا للاسم لاسم دفارن دي هو فيه بحث ليك سري بحث ترى دا ما تقول كده ترى دا ورديجي شتى مطلق مفرد بارادي مطلق مفرد كي خوشدين ما تقول كده مطلق مفرد يخو بيلو حرف دي كده سمي كده فعل وحرف نبيل ده ما نام كده بيل كده أغلب متحد المعنى شيء متدا شيء بيد علم شيء متواتر شيء مشكك شيء ذاك مفرد يخو اسم كخدا أقسام رازي كنا متدا أقسام بياني كنا متبع علم متواتي أو ده غدا بيش بيد ده متكسر المعنى وغيره بيش بي مشكك بيش بي ندا خوشدين وده غدا دي كده غدا رازي كنا رازي سيدا نو بيش بي تقدر النبي شارح وش تأمل فيه وده شارح في سؤالته شيء وفيه بحث دقت رازوخا تقدر تقسيم مطلق مفرد فاركي بديك خد داخل شو الشيء حرف وفعل بداخل شو يبقى كده لما تجي كلي مشككه متحد المعنى وغيره ده بكراشي كده هلان كيف فعل حرف كده غنى هذيك تقدر نقول بتأمل كشارة بس جوابتك تأمل فيه ما تقول كده وده تقسيم مطلق مفرد بزمن بعض أقسام بزمن سكت بعضي باعتبار بعض الأقسام خا بيش شغي اسم ده خا ما تبدأ تقسيم ده اسم كي ده تقسيم ده مطلق مفرد كي باعتبار ده اسم سا باعتبار الاسم سيدك وفيه بحث أنه يقتضي لك تقاضاك أن يكون الحرف والفعل إذا كان متحدين معنا ما شيء بس وفيه بحث لأنه يقتضي لك تقاضاك كيف يكون الحرف والفعل إذا كان متحدين معنا شكل ولا نسمي متحدون معنا داخلين في علمنا في العالمي دون داخلش في العالمي فعلمك والمتواتر مشكك في كل متواتر وكل مشكك
مع انهم لا يسمونها سردي شدا منطقين شدي لا يسمونها بهذه الاسامي فيش ديتا دانو نوي بدي نمونسا بل قد حقق بموضعه بل كدا سبدا شد بخل موضعك شن معناهما شي معناه دي دوانو شدا فيش د فعل وحرف لا يتصل بالقوة الجزئية دا موصول بالقوة الجزئية ندى كان تأمل به ديك فكر كوا ديك فكره ما تفكروا وكا شدا سمت التقسيم ده بعض أقسام ده مطلق فرد في اعتبار بعضي أقسام وهو الاسم شغال اسم بس